ابو حسن ادفع اصلخ اطبخ، احنا امامك. والله والنعم، كان صار هالشهرين نايم بالفراش، محتار بالمعاينه مال الطبيب، محتار بالمغذي، محتار بالدواء، محتار باكل المرافق النايم يوم المريض. كان عمامي وين كنتوا انتم؟ استوكم ذكرتوني، طقيت شراويتك وحضرت مسك وجدورتك والمفطح حتى تجي النايمين الظهر تاكل. من اجيت تعلت ابو الدفتر، خلصت الفاتحة اخوان، خل نشوف ايش قد صرفت عمي؟ والله صارف 10 ملايين. 10 ملايين. ها عمي مو تقول اصلخ واذبح، يلا عمي اعطينا 10 ملايين. ما عندي. ما عندك، كان شلون يصيح؟ اصلخ اذبح اطبخ تنبق عليك، كان مين اجيب هذا؟ انا لله وانا اليه راجعون. هاي الظاهرة تقتل العراقيين، المرجعية تقلكم، الائمة تقلكم، تركوا الطبخ، بالتالي الطبخ ظاهره صارت غير حضارية باعتبار ماكو واجب. قبل اكو واجب ونطبخ لا باس، هسه ماكو واجب واللي يموت محتار والما يطبخ صار عار، والنتيجة الضحية المتوفي ودو المتوفي من كان نايم بالمستشفى ما حد بحاله ومحتار باجور الفاتحة، هسه يحتار ياجر كرسي، ياجر جدر، ياجر سطر، ياجر مواعين، ياجر طوس، بالتالي منين تجيب الناس؟ فالمرجعيه اخوان جاي تقول لكم، واكو بعد ظاهره هسه الثمن جاي يزود، جاي ينذب بالحاويات، وهاي مو رحمه للميت ومو ظاهره. فنتمنى من وجهاء العشاير بالبصرة، الفراضه، شيوخنا الاعزاء، وصوا ابنائكم شاي وقهوة من 8 ل 12 تعزي الفاتحة، وتبدي من 3 لورا المغرب كل شيء ينتهي. طبقة اللي يجيك من غير محافظة اطبخ له وحط له، اللي يجيك من مكان بعيد اطبخ له. هسه فوق ما مزين راسك وميتك واحد وانا محتار، لازم ايش قد اطبخ؟ مال 100، مال 200، مال 300، وانتم ناسنا واهلنا استحوا يا اخي. مني اذن اطلع، وقت غدا اطلع، وقت عشاء اطلع، حس على روحك، ماكو واجب، الناس ما عندها. شو القضية؟ يموت يجي قعدة العقب، يلا ابوي اصلخ اذبح اطبخ، وانت ما سأل علي، مو انا راح اشيل الدعوة، انت ما مطيني. فاريد هذا الفيديو يوصل الكل وجهاء البصرة، الكل شريف بصرة اللي يشوفه ويشاركه. تحياتي للجميع.